السلام عليكم. ما نسيناش صحاب les cils و les cils à cils واللي خدموا rehaussement cils، ما نسيناكمش، درنا لكم promotion تانيك pour le 8 مارس اللي راح تكون تانيك نهار واحد. هذا lash lift rehaussement cils اللي كان يدير 290,000، كان واحد الوقت يدير 390,000، نقصنا له ولا 290,000. نهار الأربعاء إن شاء الله، اليوم le 8 مارس إن شاء الله راح يولي 230. هاد les cils تاع ناغاراكو جودة عالية بزاف، هايلين في ال D، كاين 14، كاين 15، كاين D في ال 15، كاين يعني plusieurs numéros. même هادو اللي كانوا يديروا 120 130,000 راح يكونوا 100,000 نهار le 8 مارس إن شاء الله. بالنسبة للصقة والريموفر والبرايمر الغني على كل تعريف، يعني la marque اي بي اللي كانت دير 270,000، نهار الأربعاء إن شاء الله راح تكون 230,000، سواء ال primer ولا اللصقة ديالهم ولا الريموفر تاني اللي ينحي كامل راح يولو 230,000 إن شاء الله. les cils هاد les bouquets راهم 25,000، ومرحبا بالجميع، كاين كاع les produits اللي تحقوهم.